عليكم الاخوان، فيديو جديد للقناة ديالكم مروكي في فرنسا. الاخوان، اليوم غادي نديكم la préfecture ديال فرنسا. الاخوان، سولوني بزاف ديال الناس، تيسولوا على les rendez-vous، كيفاش تقدر تشد les rendez-vous ديالك، الناس ديال contrat saisonnier كيفاش يشدوا les rendez-vous، شنو هما الوراق اللي يديو معاهم la préfecture، شنو هما منين يمشيو ويجيبوا ال carte séjour ديالهم، شنو كيحتاجوا عاوتاني في الاوراق. المهم الاخوان، خليكم معايا في هذا الفيديو، غنديكم la préfecture وغادي تشوفوا داكشي كلشي، شنو طلبوا لينا وشنو غادي نحتاجوا. غادي نشارك معكم المعلومة الاخوان باش حتى شي واحد ما يتخلع مع شي حاجه. كان داكشي صعيب غنقول لكم الوراق صعاب، كان داكشي ساهل غادي نقول لكم ساهل. ماشي بحال داك الناس ديال المواقع اللي ما عرفت منين تيجيبوا شي معلومات، ما كيكونوا عمرهم مشاو la préfecture ولا داروا شي حاجة من هادشي وتيبقاو على الناس بالكذوب ويخلعوا الناس. لا، المهم الاخوان، خليكم معايا، غادي نوريكم كل شيء في هذا الفيديو هذا. نقول لكم الوراق اللي خاصكم ديو معكم la préfecture، كيفاش تشد ال rendez-vous. بزاف غادي تستافدوا من هذا الفيديو هذا، خليكم معايا. نتسناو دابا البيس. كما كتشاهدوا انا راني في la gare كنتسنى البيس يجي، مازال واحد 20 دقيقة ويجي. انا نوريكم la gare فين انا. انتم هذه هي la gare فين انا. المعلومات كامله، كاين واحد اللعيبة هنا، télécharger l'application ديال البيس باش تعرف التوقيت ديالو فوقتاش، هاد التوقيت ديال البيس. ولكن كيقول لك attention، راه كيتشونجا في الليان، في كل دقيقة يقدر يتشونجا. يعني التوقيت اللي كتشوفوه هنايا في هذا الطابلو هذا كيتشونجا، ماشي هو اللي net. اللي net هو من الاثنين للسبت مع 7:18، دايرينها على ود التلاميذ اللي تيمشيو المدرسه. هادشي اللي كاين اصدقائي، هذه هي la gare، النقاوه، ما كاينش داك الغوات اللي كتعرفوا نتوما في المحطات ديالنا. calme، الطوموبيل، الناس اللي تيمشي تيشدوا البيس تيخليو الطوموبيلات في ال parking. المهم داكشي نقي، داكشي مقاد، كلشي. البيس تيجي في الوقت، ما كاينش كيتعطل. انا قلت لك اللي دايرين lien، كتدخل lien كتشوف البيس فاش غادي يجي، كيتشونجا كل دقيقه، 60 ثانية كيتشونجا. هادشي اللي كاين. هانتوما الدنيا نقيه، كاين الناس قلال هنا كيتسناو، c'est tout. كاين واحد اربعة الناس ولا ما عاد شنو كيتسناو. اصدقائي، انا وصلت دابا la préfecture، ولكن دخلت لعندهم. هي هذيك la préfecture اللي كتشوفوا لهيه، هذيك هي la préfecture. المهم نسيت سميتو، نسيت ال timbre fiscal، خصني ضروري نمشي نجيب ال timbre. غنجيبو من داك bureau tabac 75. غنمشي ناخذ ال timbre fiscal ونرجع لعندهم. المهم داروا معايا زوين، انا جيت retard بزاف لل rendez-vous حيت كان عندي مع 3، دابا هادي راه دايرة 3:30. المهم تيتعتقوش في الوقت هنايا. المهم داروا معايا زوين، قالوا لي سير جيب ال timbre ويكون خير. المهم انا غنمشي ناخذ ال timbre ديالي ونرجع لعندهم. ديك الساعات باش نقول لكم شنو الوراق اللي تيطلبوا باش تاخذ ال carte de séjour ديالك ديال فرنسا. خليكم معايا. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I هاد المدينة ديال دراغينيو بصراحة زوينة بزاف، عجبتني كما كتشوفوا. المهم الاخوان، راني مشيت خديت timbre fiscal. دابا غادي نرجع la préfecture، غنعطيهم ديك الوراق اللي جبت معايا. المهم خليكم معايا نشوفوا شنو غيديروا معايا ونشوفوا شنو غادي، واش غيعطيوني ال carte de séjour ديالي ولا لا. المهم خليكم معايا باش تعرفوا شنو غيوقع، شنو غادي يطرا. Bitch, put 'em 10 feet Cause I next don't to give me. a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit. المهم اصدقائي، يلاه خرجت دابا من la préfecture. الحمد لله داز كلشي بخير وعلى خير. داك الاوراق اللي طلبوا لي كلهم لقاهم عندي. كما قلت لكم، ال timbre fiscal هو اللي ما كانش عندي، مشيت جبتو لهم bureau tabac، هو غير قريب la préfecture. الاخوان، الناس اللي تيسولوا على منين يجيبوا ال timbre tabac، حيت كاين الاغلبية تيكونوا فيلاجات صغار والفيلاجات ما تيكونش فيهم ديك ال timbre ديال la préfecture. المهم الاخوان، كلشي داز بخير وعلى خير. بالنسبة للاوراق اللي تيطلبوا، ماشي شي حاجة بزاف. تيطلبوا ال timbre fiscal 75 كيدير، passeport original بطبيعة الحال، وال récépissé اللي كانوا عطاوكم في ال rendez-vous الاول. هاد اللعيبة اللي كتشوفوا هادي عجباتني. هادي تواليت كاينه في فرنسا، تواليت الاخوان كاينه في فرنسا. كتبرك على هاد ال bouton هذا الخضر. دابا راه كت nettoyer، داكشي علاش ما بغاتش تحل. منين غاد تسالي من ال nettoyage غتشعل ديك البوله الخضراء، تدخل ال toilette. ال toilette كاينه في وسط الشارع، الطواليت كاينه انت في وسط ال centre ديال المدينه. منين غاد تشعل داك، منين غاد تسالي بني، دابا كت nettoyer، شي واحد دخل، ملي كيدخل شي واحد كتبقى ت nettoyer. منين غتسالي ب nettoyage، normalement خصها، ها هي دابا خصني نبريك على هاد ال bouton هذا الخضر. هاي تحلت الطواليت. شتي هاد الطواليت؟ نقول لك هاد الناس هادو هاربين علينا بزاف. طواليت في وسط حاجة ديال الهربة، هادي في وسط المدينة، gratuite. حاشاكم بعدا الاخوان. المهم ملي كتبغي تخرج كتبرك عاوتاني على هاد ال bouton هادي، donc كتحل comme ça. ها هي تحلت الباب، ها هي الطواليت في وسط ال centre، peace and love. نقول لك هاد الناس هادو هربوا علينا، طواليت ما كتخلص ما والو. ها انتم، انا في ال centre-ville، ها هو يا ال centre-ville. هاد اللعيبة هادي زوينة عجبتني. خليكم مع هاد ال cinématique هذا الزوين. اصدقائي، نكمل لكم la vidéo من بعد الاخوان ما مشينا la préfecture. دخلنا، كما قلت لكم الاخوان، كتدفع المرة الاولى الوراق اللي تيطلبوا في la préfecture. الاخوان، تيطلبوا ال passeport بطبيعة الحال، تيطلبوا ال contrat ديالك اللي جيتي منها ديال عين برجه، تيطلبوا داك la visite اللي حتى هي دوزتي في عين برجه وعطاوها لك ديال الطبيب، وتيطلبوا الشهادة ديال السكنة اللي انت فيها. بالنسبة للاخوان، الشهادة ديال السكنه، شحال من واحد، حيت كاين شهادة ديال السكنه، كاين البلايص اللي تيعطيو 3 سنين بالنسبة لل carte séjour، وكاين البلايص اللي تيعطيو فقط عام ولا عامين. شحال من واحد شنو تيديروا الاخوان؟ هذه نصيحة انا نقولها لكم من عندي. بحال دابا ال patron جابك لبوردو، بوردو تيعطيو غير عام، يدير لك البلاصة اللي قريبه لبوردو، تولوز. تولوز يدير لك شهادة السكنة على تولوز ويدفع ال préfecture ديال تولوز. كاين مارساي، مارساي الاخوان حتى هي تتعطي غير عام. كاين افينيو، افينيو كتعطي 3 سنين. كاين تولون، تولون كتعطي 3 سنين، عامين. الناس بحال دابا الناس ديال مارساي اللي جاو لمارساي، يديروا patron ديالهم ولا يديروا هما شهادة السكنة على تولون، يمشيو la préfecture ديال دراغينيو، قريبه ليهم وكتعطي 3 سنين، و préfecture بصراحة فيها تسهيلات زوينة زوينة بزاف. هادشي اللي كاين بالنسبة للوراق، كلشي ساهل. من بعد ما كتدفع هادشي كدوز واحد 2 mois تقريبا وكيصيفطوا لك ال convocation ديال carte séjour باش تمشي تهز ال carte séjour، هي اللي لقيتوني مشيت ليها انا. كتمشيو الاخوان لل préfecture، كيعطيوك التاريخ. والوقت، واحد النصيحة من عندي انا الاخوان، الوقت ما خصش الانسان يفوتو، حيت الا فتية غير بنص ساعة ولا ساعة راه يقدر ما يدخلكش وتوقع في مشكله، خصك تعاود تصيفط ليهم ويعاودوا لك ال rendez-vous. ولا مشات تمشي عليك ال rendez-vous الاول، راه عاوتاني تقدر تسالى لك ال contrat وانت مازال ما هزيتي ال carte séjour ديالك. وهذاك هو المشكل الكبير، لان واحد الصديق ديالي انا كان ما خرجاتليش ال carte séjour ومشى للمغرب غير بال récépissé، ومنين بغى يرجع لقى مشكل كبير. بغى يرجع قانوني، يعاود ليه ال patron ال contrat وخرجت ليه في عين برجه، ومنين مشى عطاوه الرفض لانه ما داش معاه ال carte séjour. هاد النصيحة هذه ما يقولها لكم حتى شي واحد، لان هاد الشيء ما غاديش يعرفوه بزاف ديال الناس. المهم اصدقائي، كما قلت لكم، هادو هما. من بعد كتدخل la préfecture، كدي معاك شنو كدي معاك؟ كدي معاك واحد ال timbre fiscal كدير 75 اورو، وكدي معاك ال récépissé اللي كانوا عطاوك اللي فيه 3 mois ولا 6 mois على حسب la préfecture، وصافي. وال passeport حتى هو كيشوفوا المرة الاولى، après صافي كيعطيك هادو، كي vérifier هادو، كيعطيك واحد الورقة كتسيني فيها، كيعطيك ال carte séjour ديالك اللي على حساب الجهة وعلى حساب فين دفعتي نتايا، يا فيها 3 سنين يا عام يا عامين، كاين داكشي على حساب الجهه. تكذب عليك كذاب اللي يقول لك ما بقاوش ديال 3 سنين ولا ما بقاوش ديال عامين. راه كل جهة دابا 2023 كل جهة وشنو كتعطي، كاين اللي كتعطي 3 سنين، كاين اللي كتعطي عام، كاين اللي كتعطي عامين. داكشي انت ماشي انت وزارك، على حساب الجهه. mais واحد الحاجه، كاين واحد la préfecture كتعطي اما 3 سنين ولا عامين، mais مارساي، بوردو كيعطيو عام، ما فيهاش عام ولا عامين، كيعطيو عام. تيكون هذا هو الخلاصة ديال ال carte séjour ديال فرنسا، شنو تيطلبوا، الاوراق والمراحل اللي تدوز منها. تيكون هذا هو نهاية ديال la vidéo ديال اليوم. كنتمنى يكون هذا la vidéo هذا نال الاعجاب ديالكم. اي سؤال اصدقائي، ما فهمتوش شي حاجه، خليوها ليا في les commentaires، ولا دخلوا عندي ال page officielle ديال الانستغرام سايدو officiel، تما صيفطوا لي message، كنجاوب كاع الاصدقاء ديالي في الانستغرام. بطبيعة الحال تابوناو الاخوان في الانستغرام وفي القناه. ما بغيتش نزيد نطول عليكم بزاف. كان معكم مروكي في فرنسا، نتلاقاو في فيديو ان شاء الله الجاي. خليكم على القرص، ابوناو في القناه، ان شاء الله جاي الجديد وجاي الاخبار على العقود العمل وال contrat ديال فرنسا ان شاء الله. كان معكم اخوكم صيدو، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. شكرا لكم.